السلام عليكم خوتي العزاز، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا خوتي، هنا مشينا للمول اللي كاين في مدينة طنجه. قلت علاش لا اللي ما نصورش معكم. ها انتم خوتي، جينا الهيلتون. شوفوا شوفوا، تبارك الله. كلشي موجود هنايا. هنايا خوتي بنتي كانت مبرزطاني وتبارك الله كان عامر، صورت غير بعض اللقطات وصافي. ايوا رائع. ملابس هنايا. منطوات. كاينه la poussette ديال العواوج هنايا، العاب. شوف. نجي نلعب. الكرة كاينة، حتى الألعاب هنا. هنايا كاينين مطاعم. نتمنى خوتي يعجبكم بحال هاد الفيديوهات. والله راني كندير مجهود باش نصور ونلوح لكم. كاين السبيطات، لي بوطات هنايا، كاين السبردينات. هادي واعرة، هادي واعرة. من ملابس نسائية. هاي هي الزيات. السلام عليكم. هي الصيكان. لاباس؟ خليني نتصور معك. هذا محل تاع الصيكان. جولة خفيفة. هادو تاع الرجال. كسيوات ديال بنيتات. هنا يا خوتي مشينا تعشينا في واحد المطعم اللي كنمشيو ليه ديما. هذا المطعم كاين في دار الخمسي قريب من بني ماتي. هذا صراحة عنده داكشي زوين. ها انتم حط، تبارك الله. عندك شي شوكه؟ Attention. كيجي معها la sauce. تبارك الله، ما شاء الله. ما جابلكش. كول كول كول. فيها اللحم. والله صدقني كول. في مع الحامض. وكرامة، تبارك الله. بابا. هنايا خوتي صافي تعشينا وشبرنا الطريق، غنطلعوا للدار. هنايا قطعت الصوت حيت بنتي كانت كتبكي، كان فيها النعاس وكانت كتبكي. المهم اخوتي، نتمنى يعجبكم بحال هاد الفيديوهات وتشجعوني وتدعموني باش انا نزيد نصور لكم اكثر واكثر. راه الصراحة فيديوهات اللي فحال هادو ما كيكونش فيهم مشاهده، ونتمنى اخوتي تشاهدوني الفيديو من الاول حتى التالي، ونخليكم مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.